السلام عليكم، هلا والله شباب، كيف حالكم؟ معكم ريان اوسم ضد مقطع جديد بالقناة. اللعبة هذه Call of Duty Mobile، لعبتها في E3 وللامانة مرة خرافية. قلت لهم لا تطلعوني، بلعب مرة ثانية زيادة، جد والله ما امزح معكم. لعبه مرة حلوة للامانة، اعجبتني كثير. طبعا فيها طورين او فيها قسمين، يعني في يمديك تلعب اللعب العادي اللي هو الاونلاين، وفي ال battle royale، فراح نجربها كلها معكم اليوم ان شاء الله، وراح تشوفون قديش من جد ممتعة. ميزة اللعبة ان فيها كل المابات حقت اجزاء COD، تخيلوا في مابات من سلسلة Black Ops، في مابات من سلسلة Modern Warfare، يعني مجمعين كل شيء، حتى الاسلحة دامجينها كلها مع بعض. والله شيء ترى مرة اسطوري. فلعبتها انا قبل ما اصور الامانة، ولعبت وصلت level 7 حتى ومستمتع، وقلت لازم اصور لكم ان شاء الله ونلعبها معاكم. طبعا اللعبة هذه راح تصدر في 1 اكتوبر، راح تنزل ان شاء الله، راح تنزل ان شاء الله في ال App Store، Google Play 1 اكتوبر. طبعا تقدر تحمل اللعبة for free مجانا، راح تحصل رابط بال description. خلونا نبدا، let's go. زي ما تلاحظون شباب على اليمين في battle royale. battle royale ما تفتح لك الا اذا وصلت level 7 وفوق، عشان ما تدخل كذا noob وتلقى منوب، لا ادخل اجلد battle royale. وعندك multiplayer اللي في النص، ويسار في شيء راح يجي coming soon ما ندري. ال loadout يمديك تعدل فيه الاسلحة. هذا ال M4 حقي، عندي السلاح الثاني اللي مرة خرافي راح العب فيه اليوم ان شاء الله، sniper مرة اسطوري. على طاري في شيء حلو برضو في الاعدادات، عندك ال controls، في عندك خيارين، عندك خيار ال simple mode اللي هو يساعدك، وفي عندك ال advanced mode. advanced mode يخليك تطلق انت بنفسك، انت تختار متى تطلق متى لا، وهذه لا متى ما تصوب عليه على طول تقتله. هذه ترى تساعد المنوب، بجربها اليوم بتشوفون قديش تساعد المنوب. برضو في premium pass وشغل عدل والله. ما ودي ابلبل عليكم، ودي ادخل على طول في اللعب. okay انا عندي شيئين هنا يمديني افتحها. هلا والله، fast recover، حط ابوها، let's go. بعد في واحدة ثانية، اوه scavenger، صح؟ ظهر هذه scavenger، يقول pick up ammo from kills equal to the، ظهر هذه زي scavenger vulture. okay حلو والله، ضبطنا ال class الاول حقي. ال class الثاني لازم افتحه بنقاط، لو تلاحظون انا ما معي الا 7. عموما خلونا ندخل الحين multiplayer، بس ودي احدد، اتوقع يمديني احدد. yep هنا طبعا تختار الاطوار. اوه فتحوا لي زيادة قبل، فتحوا لي domination، search destroy. okay تصدقون راح العب deathmatch، راح نلعب حبه حبه. المابات، شوفوا المابات اللي عندنا يا حبيبي، Kill House، Crash من COD 4، تيم، Crossfire، Hijack، Nuketown، Black Ops 1. يا حبيبي Nuketown. okay بلعب Nuketown، بجلدهم ب sniper الحين باذن الله، نجلدهم وننزل لكم كذا kill streak. مع اني ما ضبطت kill، تصدقون خليني ارجع ل kill streak ثواني، ما ضبطته. ما عندي الا UAV و hunter kill drone، بريتد المسل ما عندي للاسف، ما اقدر افتحها لان ما عندي النقاط. يلا مو مشكلة، عوافي. يلا بسم الله بسم الله، نبغى جلد كذا، جلد جلد جلد. لما انا جربت ال multiplayer عادي، لكن ما جربت ال battle royale. ال battle royale يعني بتكون اول تجربه لي معكم في التصوير، فان شاء الله انه ما نجيب العيد، ان شاء الله اني ما اموت، بس نشوف عاد. يلا دخلنا مع ناس كم ليفلاتهم؟ 6 9 ولا 8. okay ذولي مو منوب، مو منوب، كويس. okay يلا بسم الله على ال sniper، على ال sniper، يلا يلا والله حماس، اقسم بالله حماس. okay بدز هناك، يلا عندي احساس انهم بيوصلون قبلي، لكن يلا مو مشكلة، اركض. يلا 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 يلا. okay ما في هنا احد، ما في احد هنا. في واحد، في واحد. okay بلعناه، الثاني ابلع، الثالث ابلع. اي يا شيخ، عشق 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 عشق. والله يبغالي اضبط class حقي، class حقي مرة حاليا. ابو okay ابلع، اللي بعده ابلع، اللي بعده. okay ما طلع ما طلع ما طلع ما طلع. طبعا انا حاط حركة ال simple صراحة، فاي واحد قدامي okay لا لا ما ضبطت ال aim، اي واحد قدامي اطلق عليه على طول يموت زي هذا مثلا. يعني ما حطيت خيار الطلق. دقيقة واحد هنا قاعد يطلطل علي، وين طلع؟ يمين. اوه خش خش يسار، اطلع اطلع اخرج. اوه شو كم واحد، ابلع ثاني، بلاك. عشق عشق عشق، طلعنا kill streak كامل. حلو، تصدقون خلينا ندرعم شوي، نطلع لهذه نرسلها لهم. okay هوهو ذبحت فيها اثنين، let's go. نشوف هنا في احد، yep في احد. ابلع يا عمي، وين رايح وين رايح؟ وفي واحد هنا no scope، نجرب no scope، no scope. ابلع، لا لا حرام، قاعد يتفرج بعض كذا. انا احط عليهم بريتدل. المسل المسل، لا يقطع يقطع بالصدمة اللي استوجدت. شغلت بريتدل المسل وذبحت فيها ال UAV الظاهر اتوقع. okay ما في احد هنا، هنا لا، وينهم؟ يمين. هذا واحد. لا حرام ذبحني. نجرب السلاح الثاني ال M4، خلينا نجرب ال M4، خلينا نجرب ال M4. ذول والله ناويين. loadout، yep خلينا نغير ال class من هنا change. اول ما اموت راح اتغير، مع اني والله جالدهم ب sniper، لكن يلا. ابلع انت. ابلع انت. بلعت من اي وقت. يلا ما عليه ما عليه ما عليه ما عليه. هذا عنده اللي صغير. ها كذا نظام. طيب بعطيها درعم. اوه في واحد هنا. ابلع ابلع. اخر انت اخر. وثلاثة. دقيقة دقيقة، هذول يبغى لهم قنبلة. حط عليهم قنبلة يا حبيبي. موت موت موت. موت اثنين قنبلة. واحد يمين هذا. وين رايح وين رايح؟ تعال تعال يا حبيبي تعال. بلعهم. شلت أربعة والله، الظاهر 4 kills ورا بعض، بس واحد اعطانا بال hunter. هذا واحد هنا. ابلع يا عمي. اللي بعده. هناك في واحد. ابلع. او ما مات. ابلع ابلع. ظهر triple kill. في واحد هنا. وخر انت، وخر راسك. هذا الاول، هذا الثاني، الثالث. جوا جوا جوا. في واحد هنا. حلو. عشق عشق عشق. قنبلة قنبلة لازم استخدمها. او باقي الظاهر ذبحتين وخلاص نفوز. حطها هناك. واحد already جاي. تعال تعال وين رايح؟ تعال. وهذا واحد. Let's go. GG والله victory. Let's go. والله نوعا ما منوى بصراحة، او اني انا مدعس ما ادري شو الوضع. يلا والله ما قصرنا ما قصرنا، بس اني ما يعني شوي على الاداء صراحة ما اقتنعت فيه. يبيلي ادعس اكثر يا اخي. جرب مرة ثانية، انا ودي صراحة نجرب مرة ثانية. Easy boy الاول، easy easy. لبلنا 8. حلو. او طلع لنا السلاح صغير، كي صغير. او بدا ال game already. والله بدا ال game already. اي على طاري عندي زي ال specialist او شيء. هذا زابر هنا ال noob. ابلع يا عمي. عندي ظاهر specialist قاعدين تشوفونه فوق على اليمين. يبي اوه دقيقة دقيقة تعال. Okay عشق. ظاهر عندي زي specialist، بس بحاول استخدمها ال game. Okay لاحظوا scavenger حقه او whatever اسمه. ارم امه هناك. بلعنا واحد كفو. Let's go. Okay تعال انت تعال. واحد جاي من يسار. اي والله من جوا. وخر راسك انت بس، لو توخر راسك بس. اني حاط مشكلة ال simple mode. صدقون ابى اجرب صدقون دقيقة دقيقة. بغير setting، بغير بروح ال advanced mode. Okay لو تلاحظون ال advanced mode ما يطلق الا لين ما انت تضغط التطليق، يعني تطلق على كيفك، ما تلقى تحتريه يتزوم عليه عشان تطلق، لا. فهمتوا؟ زي هذا اطلق، هذاك هناك اطلق. نعشق. هلا والله تعال. No scope. حلو. نروح من يسار. اوه نسيت صقوبك طبعا من الغبنه. انا ودي اجيب هذا، جبت ال killstreak الثاني بس. يلا طير ابوها هناك. نعطيهم UAV. حلو. شلنا واحد بال hunter. Okay هنا واحد. Okay يا سلام. الثاني عشق. هذا واحد. Okay حلو. اطلق عليه. حلو عشق. واحد ثاني جاء. قهر. Okay جاء الظاهر انها جت special. ايوه جتني غير ابوها. يلا. اوه تعال تعال يا حبيبي تعال تعال. هذا من Black Ops 2 الظاهر او 3 والله ما ادري. وهنا واحد. ابلع ابلع. تعال انت تعال ابلع ابلع يا حبيبي. والله العظيم حركتهم حرق. دقيقة تعال تعال جوا جوا البيت جوا البيت. صدقوني جوا البيت. اصبر. Yep اثنين. لا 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 خلصت على دخلت البيت. اقطع من الغبنه. الظاهر انه already داعس. ذابح 16 ميت مرتين. حلو. او لا ميت 6 مرات. الظاهر هذا assist. Yep assist مرتين. تعال انت. ايوه حلو double kill. نعطيه هنا حبه قنبلة. لا واحد وراي. بعشق. تعال تحرش فيني قبل شوي. ها ابلع. والله ما اني ما العب صراحة العاب جوال كثير. والله العظيم هذه حلوة والله ممتعة اقسم بالله. ولا خصوصا انه يمديك تتغير، يعني multiplayer تلعب عادي، قصدي multiplayer ولا play battle royale، فعندك اكثر من يعني خيار. Okay تعال انت ابلع. جوا البيت. لا okay تغير respawn. جوا ورانا الحين. Yep هنا تعال. استقبل على طول، استقبال حار يا ابوي. في احد هنا. 4 ذبحات ونفوز. بريتدل نشغل. لا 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 اصبر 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 قدامي واحد. لا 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 يا اخي حرام قدامي واحد شغل تحت اللابتوب كذا قدام عيونه. يلا يلا الحق الحق باقي. لا هم بيفوزون والله حرام فازوا. لا والله حرام. غريب يا اخي الفريق حقي شكلهم زبالين مرة. والله غبنا يا اخي اقسم بالله غبنا. كم كنا احنا؟ 36، ناقصنا اربع ذبحات. بالله شوفوا ال team حقي كم ذابح. نشوف، انا ذابح 23، ميت سبع مرات. شوف الباقيين، خمسة خمسة خمسة. وش ذا يا اخي؟ والله حرام. عيال، ايش رايكم الحين ندخل نجرب ال battle royale؟ لاني صراحة ما قد جربتها، ما قد لعبتها، اول مرة معكم. Okay، دخلنا على battle royale. يا ساتر. Choose skills، parachute، search، moving quickly and hiding، reviving teammate، fighting. Okay، هذه حتى الان معروفه، حتى الان كلها معروفه. Third person ولا اوه، first person. Okay، let's go. في third person ولا خلينا ناخذ third person؟ ايش رايكم؟ خلينا ناخذ third person. طيب، هنا تختار squad ولا دوز ولا سولو، فخلينا نحط سولو. في شيء مرة حلو هنا، هذا اللي انا عرفته. عندك ال skills هذه او كلاسات، عندك ال scout، عندك ال clown، كل واحد له مزايا. والله ما ادري ايش اخذ. Medical كويسه. Place medical station. Okay، reduce time requiring for healing. Okay، والله حلوة ذي، كلها كويسة والله. تصدقون باخذ healing؟ خلينا نحط على healing. عندك تغير الشخصيه، خلينا نحط scout 2 نفسها، تنزل ب knife اكيد، ما شرينا شيء. هذا باراشوت عندك تغيرها، عندك الرقصات، البخاخات. Let's go. هذا السلاح حق وش؟ هذا وش هذا؟ Weapon. هذا camo، الالوان فقط. Okay، توقعت اللي ينزل مع سلاح، لا، طلع camo بس. Coming soon. اوه، ATV، هذا الدباب، helicopter، boat. Okay، حلوين، هذه بنجربها ان شاء الله بعد شوي. فخلنا ندخل، ايش رايكم؟ Let's go. طيب، اول مرة اجربها، اقسم بالله ما ادري كذا احس اني متوتر شوي. ال battle royale في Call of Duty اول مرة اجربها، يعني يوم كنت في E3 جربت ال multiplayer العادي وجلدت، والحين لعبنا وجلدنا الحمد لله، بس ال battle royale ما عمري جربتها، كنت متحمس لها صراحه. يلا، تاخذ medical ولا ايش تبغى؟ طبعا يمديك تختار قبل ما يبدا ال game. Okay، ويعطيك فرصه. Okay، خمسة او لا، والله الناس قاعد يزودون. Okay، خلينا ناخذ medical. Okay، medical اتوقع انه كويس. ايش تبقص انت يا اخي؟ ابلع ابلع ابلع، ايش تبي يا اخوي؟ انقلع. هذا بقابله ان شاء الله بجلده. طيب، كان في واحد حتى الان 70 تقريبا. Okay، والله 72. هذا ال medical حقتي. اذا حطيتها زي كذا. Okay، شوف قاعد يهيلني، شفت الدائرة؟ Wow. Okay، وصلنا 100 شخص، الله يعين. اتوقع لان بداياتي الحين بتكون في بوتات، اعتقد. Okay، هنا ال weapons، weapon 1، weapon 2. Okay، والله متحمس في نفس الوقت شايل هم. طيب، okay، هذه الخريطة. والله عندي احساس يا شباب ان اللعبة هذه راح تنافس العاب الجوال الثانية، ما ادري، والله عندي اعتقاد والله، لان graphics ممتاز، في متعه انك تلعب battle royale ولا تلعب multiplayer عادي. تخيل قاعد تلعب multiplayer بالجوال، والله مرة حماس. يعني هذه ما نحصلها بالالعاب الثانيه، نحصلها بس في Call of Duty. ف yeah، let's go. يلا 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 يلا، وين ننزل؟ نروح، والله شوف، انا الصدق ما يهمني، خلينا ننزل اي مكان. والله واحد نازل already. يا اخي شوف، خلني في حالي وبخليك في حالك، ايش رايك؟ والله نزل already. اوف، والله بيلوت، بيجلدني هذا شكله. المشكلة يا شباب اني هنا ما اسمع زين لاني قاعد اصور لكم، فاذا جيت اصور ما اقدر اسمع صوت اللعبه، ف مو قاعد اصرف والله، بس يا اخي والله صدق ترى. الزبده، ال medical لو تلاحظون فوق على اليمين قاعد تزود، فالظاهر بين كل فترة وفترة اذا حطيتها ترجع تعيد لك من جديد، ويكون في وقت عشان تطلعها مرة ثانيه. افتح باب صديق، تكفون اسلحه. Okay، هذه attachment ما احتاج، انا ابغى سلاح. المشكلة اني ما نزلت في مدينه، انا نزلت عند بيت بس، خرابه هذه يعني، حتى مو بيت سيد ناس. ما اعتقد القى هنا سلاح، لكن خلينا نشوف. Okay، هذا ويش؟ First aid. Okay، healing، انا ما احتاج healing، احتاج سلاح الحين. كيف الطاق مع العالم؟ هذاك قاعد يلوت الحين. طب ما يسمعني او يشوفني هذا. اصبر يا اخي، خليني اجيب لي سلاح وبعدين نطاق، ايش رايك؟ Okay، شيل. Okay، لو تلاحظون ال healing الحين طلعت لي، فيمديني استخدمها. اتوقع ان في اشياء احسن من ال healing، لكن انا اخذته كذا بشكل بدائي. Quick draw. يا اخي ابغى سلاح، تكفون. اوه، هذا لوت البيت، يمديني طعنه. يا اخي سلاح تكفون، ما طلبت كثير، ابغى سلاح بس. وين راح ذا؟ هذا شكله bot، والله نطعنه. والله ما ادري اذا هو bot ولا لا، والله ما ادري اذا هو bot ولا لا. تعال تعال، ظاهرنا bot، ظاهرنا bot والله شكله، والله اي والله bot الظاهر. شوف اخذنا اسلحتي، تمام. يمكن انا اول game بلقى بوتات واجد. Okay، اخذت منه PDW او بدو. Okay، عشقه. نحط ال healing، خلينا نحط ال healing بحكم انها تطلع لي مرة ثانيه. خلينا نشوف، شفت كيف قاعد يهيلني تحت؟ Nice nice. Suppressor حاط فيه، تمام. طيب، باقي 87. ال zone، ايش وضع ال zone؟ Safe zone. انا في ال safe zone. ممتاز ممتاز، بس نحتاج الحين اسلحة افضل صراحة من PDW او البدو. هولا والله، خلينا نجرب ذا والفرد اللي معاي. okay let's go، مشينا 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 الامير، يا رب ما حد يسمعنا. قدامنا واحد، انزل انزل انزل، اصبر اصبر اصبر، تعوذ من الشيطان، تعوذ من الشيطان، اسمع، تعوذ من الشيطان، تعوذ من الشيطان. كل واحد يصلح سيارته، ايش رايك؟ كل واحد يصلح سيارته، اسمع، كل واحد يصلح سيارته، كل واحد يصلح سيارته، come on let's go. حط ال heal، حط ال heal. والله ال heal بتساعدني واجد. خليني لو تعبه ما heal. اوه، اخذت منه سلاح ال SMG هذا، والله ناسي اسمه، بس خلينا نعشقه دقيقه. هذا يطلق طرط طرط ورا بعض كذا. صدقون ودي اجرب. اوه، في دباب ثاني هنا، ودي اروح اجرب قارب ولا ذا، احس متعه. اوه، هذا drop، بينزل drop. والله نقدح نروح drop، خلينا نقدح نروح drop، بس وين راح drop؟ okay، الحق الحق الحق، drop، ال drop قدام، drop قدام، مشينا له مشينا له مشينا له، let's go. اح، شو السواقه؟ اوه، الهليكوبتر، دقيقة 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 دقيقه، الهليكوبتر هنا محطوطة في الارض، حياك الله، تعال اركب اركب، يلا let's go، طير طير، يقطع ام الحماس، يمدينا الطاق فيها. شوف، هذه افضل طريقه انك تروح لل drop بالهليكوبتر يا ابوي، يقطع ام القدحه. اصبر، ضيعنا ال drop لو نوعا ما. وين ال drop؟ وين راح ال drop؟ بس هل يمدينا الطاق؟ ثواني، لو سوينا change، يقطع ام الحماس. اوه، دقيقة دقيقة، يقول انك قاعد تخسر التوازن فيها. والله ما ادري وين راح ال drop. اوه، في جزر هنا، واضح انه بتكون في استقعاد مش طبيعي. drop arriving soon. قارب قارب، انا بجرب كل شيء اليوم. انزل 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 حبيبي انزل، هبوط سليم، يا سلام على الهبوط. اح، اوه، جرحت نفسي. طيب، عوافي، عندي medical هذا، heal نفسي سريع سريع. بس ما ادري، الظاهر يبغى لي درع، ما ادري اذا في درع ولا لا. اركب اركب يا الامير اركب، let's go let's go، روح روح. وين ال zone؟ احنا جوا ال zone. okay، ال drop ضيعته والله يا عيال، ما ادري وينه، والله ما ادري وينه. فعافي نفوز بدون drop، الا اذا نزل drop ثاني نروح ناخذه. هذا كم يشيل هذا؟ واحد ستة. هذا والله. ايوه، هدي هدي، حبه حبه، بس انزل لا تدمج. okay كفو. عندي احساس انه بنحصل احد هنا. اوه، شوف، اذا مشيت بسرعة واعطيتها الزحلقه هذه او الجلسه، شوفوا زحلق. هلا والله، هليكوبتر ثاني هنا. ها، ناخذ هليكوبتر وخلاص، فليناه بالهليكوبتر. هذا تحط وي، اوه هو هو. تحط point هنا، ترى في واحد او شيء اذا تعلم اخوياك. والله nice. عندي احساس بحصل ناس هنا، بس يا اخي مشكله، والله احس عندهم advantage يا اخي، يسمعوني انا ما اسمعهم يا اخي. بس يلا، كله لعيون التصوير، نلعب كذا جيمين وما يطلع فيه صوت لعيونكم. طبعا الصوت بالنسبة لي، يعني عندكم ان شاء الله في صوت. في واحد وراي ولا؟ اي والله في واحد وراي، دقيقة. اوه، عشق عشق بسرعة. اوه، اخيرا كفو. حط ال medical، حط ال medical. شفت في الخريطة في شيء جامد في الخريطة يطلع لي خطوات انه زي في واحد، ترى مريت عليها انت. okay، هذا اسلحتي عادية، yep، اسلحتي عادية. عشق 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 عشق، damn، والله شفت في الخريطة قلت ايوه، اذا واحد مشى جنبك يطلع كذا خطوات. طيب، شو وضع الحين؟ باقي 36 شخص، 36 شخص. في drop رايح هناك، هذا ال drop صدقون بحاول اني اروح له، بحاول اني اروح له. الاسلحة اللي هنا ما تلوتت، لكن انا صراحة ودي اروح ال drop على طول. drop drop، بشوف جواه، وش الاسلحة اللي جواه؟ يمكن يكون فيه، ما ادري، برد في افتكال يمكن، او يكون والله ما ادري ايش فيه، لازم يكون في شيء خرافي. okay، ال zone جاي، بس دقيقه، وين ال drop حقهم؟ ال medical والله جامده، او يعني الكلاسات ذي حلوة تساعد، والله جامده، وال medical الى الان عجبتني يا اخي. انا وين ال drop يا اخي؟ انا ما اشوف ولا ايش السالفة؟ او هناك هناك. okay كويس انه في دخان من فوق عشان يعلمك، لانه من جد ما ضيعت، ما ادري وينه. باقي 30 شخص غيري. اوه، في واحد، والله اني ما دريت، اقسم بالله اني ما دريت، طلق كذا عشوائي. هذا عرفت حقة ال simple هذه، طلق كذا قلت ها. طيب okay، اوه، في shotgun، صدقون شكله بغيره، باخذ ال shotgun هذا striker. yep، هذا جيد والله، بيفيدني احيانا. طيب خلينا نروح drop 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 drop. لا روح، لا يكون احد رايح له. وين راح ال drop؟ هذه رحلة البحث عن ال drop. لا يكون خذ واحد بس، والله شكله خذ واحد، لانه ما صار يطلع الحين الدخان اللي فوقه. شكلي يا احد خذاه واني ضيعت. وهذا هو، هذا drop، اتوقع ان هذا ال drop، ماني متاكد. اوه، هلا هلا، يا ساتر. okay، دقيقة دقيقة دقيقة، اخذنا sniper، بس لا، اصبر اصبر اصبر، قبل sniper ابغى PDW، PDW، يرجع يرجع بدل ذا. هلا والله، هلا هلا، وش ال sniper؟ وش اسمه؟ okay، اعطاني درع، درع 3 الظاهر. هذا وش ذا؟ او RPG، RPG، لا لا، اصبر اصبر اصبر، RPG، هدي شوي صديق صديق، اصبر، RPG ما ينفع، انا ابغى sniper. هات sniper لو سمحت. okay، damn، انا فوتت شيء، حطيت الظاهر درع. okay، vest حقي 1، انا الحين لبست vest 3، vest 3. okay كويس كويس كويس. طلع ال PDW. عشق يا الامير. كم باقي؟ باقي 15 واحد. okay وصلنا top 15. انا ودي اقنص واحد ب sniper، والله ودي اجرب اني اقنص واحد ب sniper. okay في drop بعد نازل ثاني، يا ساتر يا ساتر ال drop ات. توني استوعب يعني شكل ال drop الحين للامانة. يمكن يطلع برا ال zone، خلينا نشوف. اذا بعيد بسحب صراحه، ما برايحه. او طلع برا ال zone، هو اكيد رماه، رمى ال drop. وين حط ال drop؟ ظاهر رماه أو ايوه هذا هو، بس تحت شوي. ايش رايكم نسنتر عنده بحيث انه اذا اي احد جاه او يجيه ننتفه، لان اسلحتي خلاص already كويسة، اسلحتي الى الان already كويسة. انا في حافة ال zone، ال zone بيسكر بعد دقيقة، نطلع على هذا كل شوي، اذا حصلنا واحد رايح له انتف امه. Chip terminal is almost ready. اوه بدا التوتر عيال، مع اني عندي احساس انه والله اغلب اللوبي bot ات، لكن في ناس تلعب، يعني في ناس حقيقيين زي. The safe zone is collapsing. باقي 8، باقي 8، وصلنا top 8. يلا ما في احد بيروح ال zone، ابي اروح قصدي ال drop، ابغى انتف واحد. يلا عندكم في احد بيجي من وراي بس والله في واحد يا اخي، هذا ما ادري وش هو، زازا اخر اسمه زا، هذا قاعد ملاحظة والله من اول هو ينتف بال sniper. الله يستر لا يجيني ذا 1 v 1، والله بنجلد. بس هذا ان شاء الله اجلده. ما في احد رايح، ما في احد رايح drop والله. ال zone بتسكر غالبا، ما حد بيجي من هنا. اذا جاء احد بنتف مخه، بس ما اتوقع احد بيجي هنا، ما في احد هنا، مو ملاحظ اي واحد هنا. هنا لا، شوف ال zone جاء ما حد وصل. okay كم باقي؟ باقي 5 top 5. لا تقول لي احد خذ هذا، لا ما حد خذه كويس. okay ال zone الثاني قدام، تصدقون ببدا اروح له من الحين. اوه هذه zipline صح؟ يمديني استخدمها؟ يمديني، ما ادري اذا يمديني استخدمها ولا لا. اي والله شوفوا هوب. يلا let's go على طول. اوه والله كان في واحد توني استوعب من الخريطة. دقيقة دقيقة لا يكون بيجيني مع هذا. دقيقة، واحد كان هناك، واحد كان وراي، والله واحد كان وراي. okay اسحب عليه حاليا، شفت الخطوات اخر شيء والله. الحين خلينا نروح لل zone، نضمن ان بنكون في ال zone. خلاص باقي 4 بس، باقي 4، باقي 4 يا حبيبي. okay كنا حول السيارة، حول السيارة. واحد كان وراي، انا لو اني داري كان ذبحته ومشيت، بس اني ما دريت ومشيت. كويس انه ما نتفني وانا قاعد امشي في ال zipline. واحد طلق علي. okay ارمي ال healing، ارمي ال healing. وينه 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 وينه؟ قريب ولا اوه شفته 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 شفته. تعالي ورع، تعالي ورع، تعالي ورع. عشق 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 عشق. راح من يسار. هذا ابلع ابلع يا ورع ابلع. اي القم القم. والله ال heal تفيد مرة. okay كم باقي؟ باقي 3، باقي 3. انا وشخصين، انا وشخصين. okay انا حول ال zone، ما احتاج heal ه صراحة، ما احتاج heal ه. الله يستر لكم من وراي. لاحظوا اني قاعد العب ال game بدون ما اسمع. okay حصلت واحد، بحاول انت ب sniper. تعال تعال وقف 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 وقف. اوه قاعد ينتف واحد هو. ابلع. ايوه نتفته، اعطيته واحدة. يلا ابلع. الله كان ينتف واحد هنا، كان ينتف واحد هنا. اخر نتف هذا هذا هذا. حصلت بالحراري. ابلع. وين تزبن وين تزبن وين تزبن يا حبيبي، وين تزبن؟ ابلع بس ابلع. let's go damn والله GG. ذاك فضح امك، انا كانوا وراي يا الذين. GG والله ما قصرنا. كم ذبحنا؟ 7 اتوقع، 7 5 6 7 8 8 شكلنا والله ما ادري، 8 او 7. والله good game، اقسم بالله good game. اول تجربه صراحة، ما ادري نص bot ات يمكن، بس يلا ما عليه يعني ما قصرنا للامانة. والله good game، 7 kills والله 7 kills. let's go. خذ صوره يا حبيبي وتلفل. okay عشان بعدين تدخل مع ناس نفس مستواك. ولا من 9 ل 11 طلع لي shotgun بعد. والله nice، والله nice لفلت. طيب اتوقع اني راح اختم المقطع هنا، ان شاء الله انكم استمتعتوا بالمقطع هذا، عجبكم، اتمنى ما تقصرون معنا باللايكات واشتركوا بالقناة اذا ما انتم مشتركين. بس كان مع اخوكم ريان اوسز، نراكم على خير ان شاء الله، مع السلامة.